شوفوا حبايبي شنو وصلني. وصيت هاي المكنسة تصير عمودية وحجمها صغير. بصراحة المكنسة الكهربائية اللي عندي أم البرميل حجمها كبير وثقيلة وصوتها هم عالي، وأعتقد اللي متابعيني من العام شايفين من أنظف بيها كل ساعة ينملص الراس، فقلت خلي أخذ الحجم الصغير هيك ململمة وحلوة. فوصيت هاي. طبعا هاي من العام أنا شايفتها وحاطة عيني عليها، فقلت هاي السنة أشتريها إن شاء الله. شوفوا بنات، هسه راح أفتحها وياكم وأجربها هم، وأحكي لكم يعني تفاصيلها، حتى يعني إذا تحب وحدة تشتري أو شي. وللعلم هذا يعني مو إعلان حبايبي، بس تعرفون أني أحب أشارككم بالمشتريات وهواي شغلات. طبعا أول ما وصلت يعني فحصناها وقلت هسه خلي أصورها وياكم، يعني بس فحصناها ورجعتها. أول شي هذا الجزء هذا هنا تكرمون تتجمع الأوساخ والأتربة، يعني يسموه الفلتر، بسهولة يتشكل وهو وياها الموتور. فهاي كله حجمها يعني، وهاي اللي تنظف هم راح أخليها. يعني ماكو بوري طويل، مباشرة الفلتر مربوط بالراس. وهم راح أنظف المطبخ هم، لأنه يحتاج لتنظيف ونشوف. هاي يعني مخصصة للزوايا والأماكن بالقنفات وهيك شي يعني. وهاي مالتها العودة حتى نلزمها. هاي منا نفتح هاي وبسرعة الشكل براها انسدها. هسه كل شي تمام. طبعا راح اشكلها على الكهرباء لان هاي مو على الشحن. الواير مالتها تقريبا طوله 4 مترات 3.5، يعني يكفي على قد المطبخ. بصراحة بنات من جربتها كلش حبيت شغلها، يعني ما شاء الله قوة السحب مالتها كلش قوية، رغم اني يعني الكاربت هم منظفته فما بيه كل شي يعني تراب. بعدين من فتحتها انصدمت بكمية التراب، فالظاهر يعني سحبها قوي. وهاي بالله ايش دا احكي. بالنسبة لصوتها، صوتها مو ناصي، يعني مو يعني ما بيها كاتم صوت، لانه حتى انا من سألت اصحاب البيج قالوا يعني بيها صوت لانه سحبها قوي. وطبعا شفت هواية شغلات، تعرفون انا من اريد اشتري اشوف على الفيس وعلى الانستغرام وبالبيجات واقارن. شفت هواية يعني موديلات. اكو العودة تصير بالنص والفلتر لي فوق، واللي شفتهن ليش ما اخذت من عندهن. اني يعني ما اعرف، تخوفت من اللي على الشحن، قلت يعني خافة يصير سحبها ضعيف وما تنظف زين، فما اعرف يعني اختاريت هاي. هي على الكهرباء، واهم شي اللي ردته هي تكون صغيرة ململمة. وشفت بيها كاتم وحدة مالت الصوت الصرفارة صغيرة، هم حجمها مناسب وسعرها هم. بس قلت لكم هو اشتريت هاي. حبايبي أكيد راح يسألون على السعر. هاي سعرها 50,000، وتوصيل كان 5,000 فصارت 55. طبعا قبل ما أدفع يعني ما ندفع الفلوس فحصناها، صعدناها وفحصناها وتأكدنا تشتغل، يلا دفعنا المبلغ لأن هو جهاز كهربائي لازم ينفحص. وحبايبي أكيد بنات راح يقولون منين أخذتيها. بنات أخذتها من بيج على الانستغرام اسمه نمبر وان. اللي متابعيني على الانستغرام راح أسوي لهم تاج مباشرة بالستوري حتى مباشرة يطلع لكم. واللي مثلا ما متابعين راح أحاول يعني هسه أعطيك صورة للبيج وأخلي لكم مالتهم البيج حتى اللي تحب تشتري منهم. وشوفوا بنات، هاي الماركة مالتها سيلفر كوك، يعني ألمانية. الواط مالتها من 600 إلى 800 واط، أعتقد يعني حتى تشتغل على المولدة. هاي تفاصيلها ململمة وحلوة وصغيرة. أهم شي يعني هذا اللي ردته، وتتنظف بسرعة. هسه راح أشيل هاي أراويكم شنو طلعت
حسيت طلعت كومة تراب، أنا كنت يعني ولا مبين. مجرد أدوس هاي الدقمة وتنفتح. فهذا كان تنظيفها، وهذا التراب اللي لمته، رغم الموكيت ما مبين هالقد بيه تراب. فالظاهر اللي كنت استخدمها السحب مالتها مو كلش قوي، قلت لكم هي اصلا هم قديمة. فهسه راح انظفها واراويكم يعني طريقتها بتنظيف القنفات. راح اشيل هذا الراس مالتها اللي جوا والعودة اللي فوق، بس حتى يعني اراويكم، لانه هي القنفات يعني ما يحتاج لها تنظيف كلش، يعني ما بيها شي. فهاي راح انظف وياكم الزوايا، وحتى هاي يعني نقدر ننظف بيها جوا القنفة انه تدخل مباشرة. حبايبي ان شاء الله حبيتوا فيديو اليوم واستمتعتوا بيه، اكتبوا لي بالتعليقات، واهم شي اشتركوا بقناتي اذا اول مرة تشوفوها حتى تكبر عائلتنا، ولايك من ايدكم الحلوة. وبس حبايبي، هاي جوا القنفة هم راح انظفه. وهذا هم التراب اللي طلع، واخير شي نظفت الموك